أنا اليوم ب FT NFT Shop، رح فرجيكم ال NFT Gallery تبعهم وال Augmented Reality Soundbites Collection. وراي الشاشات بيعرضوا NFT art ل artists معروفين. بهيدا الجزء من الجاليري فينا نشوف ال Augmented Reality Soundbites Collection. الحلو بهال collection إنه اللوحات بيصيروا يتحركوا. كيف؟ رح فرجيكم. كل شيء لازم تعمله هو تعمل scan لل QR code. Wow. كم سنة ما كنا نعرف شو هو ال NFT، هلأ صرنا نشوفه ينعرض بال galleries. ما تنسوا follow في Freedom Today.